اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب الجنة، اللهم افتح لنا أبواب الجنة، اللهم افتح لنا أبواب الرزق، اللهم افتح لنا أبواب السعادة، اللهم افتح لنا أبواب القوة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين وفرج علينا خاصة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا دعونا كما أمرتنا فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا دعونا كما أمرتنا فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.